الكرام متابعين ماريو سباك. ماركة GMG للاحواض والمسابح والجاكوزيات، يعني كل شيء بيها ال quality مالته كلش عالي، موديلات كلش حلوة ومتعدده. يعني هسه عندنا مثلا جاكوزي هذا 3 نفرات، مواصفاته كلش هوايه. اذا اريد نسولف الفيديو راح يطول، بس اكو كم شغله بيه بصراحة اكدت انا عليها، عجبتني كلش هواية واثبتت انه هو وهذا الاسم يختلف عن غيره. تعال صور لي هاي مكان المطر. طيب، باوع، الامكانية الداخلية كلش عاليه. ليش؟ لانه كمية العزل كبيره، معتنين بهواي امور هواي. احنا نفتح جاكوزيات وهواي نفتح شاورات، حمامات داخليه، ما نلقى العزل ولا نلقى المتانه يعني مثل ما موجودة هنا. معتنين بكل شيء بالداخل، يعني حتى الانابيب اللي خاليها الداخلية والصوندات مسلحة حديد. ليش؟ لانه ماركة لها اسم بصراحه. شركة سرعة الغزال ما تستورد شيء ولا تستورد اي ماركة اذا ما لها اسم عالمي ولا لها اسم يعني بسيط، لا، لازم يكون بامكانية عالية جدا.